وحبايبي، هذا فطورنا لليوم، هاي المايس وهاي الفاصوليا وهذا البروكلي وهذا الدجاج الشوي هذا سويته، هذا المحلبي سويته وياكم ذيك الساعة. واخيرا صار عندنا شوية ثرب، طرشي مالتي والحلاوة والشوربة ويانا حبايبي. والله يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. هذا فطورنا لليوم، كله عبارة عن مشاوي وخضار. هذا المحلبي قلت لكم سويته، والشوربة والتمر وعليه الراشي والطرشي مالتي اللي يجنن. والف عافية حبايبي. شو رأيكم؟ هاي المايس نشيلها بهاي، هاي عندنا حلوة. والف عافية حبايب قلبي، رمضان كريم، والله يتقبل منا ومنكم إن شاء الله صالح الأعمال.